في حاجه اختلفت فيك بعد المليار؟ انا معيش مليار جنيه. سمعت المليار جنيه. لا احنا بعنا عدد وحدات عشان مش بس ما نتسجنش. لا احنا بعنا في رحله بايت يعني بأولموست 4 مليار جنيه. بس ده جي ام في، يعني ده ثمن الوحدات اللي احنا بعناها. حاجه اتغيرت فيا طبعا، في 180 degrees shift حصل فيا، في انه انا بقيت حاسس ان انا مسؤول اكتر، بقيت حاسس ان انا ريسبونسبل على كيان اكبر. يعني الارقام لما كبرت، المبيعات زادت وبالتالي الريفينيوز بتزيد، والانديكيشن الاكتر كان في ان احنا في بايت. يعني الانديكيشن الكبير مش هو ان احنا بعنا ب 4 مليار جنيه، هو ان احنا كنا عاملين سيرفيس في الاول، فاول لما بدات الابلكيشن خالص، بعد ما بدات بكام شهر، فانا عايز الناس تثق فيا. الشغلانه تريكي، لان هو انت بتقول لواحد في الشارع تعالى اقفل البيعه بتاعتك عندي وانا هحصل من المطور وهديك 80% من عموله المطور، ودي كانت حاجه ديسربتيف جدا للماركت، ما فيش حد بيعملها بشكل ممنهج. يعني هي احنا ما اخترعناش الذره خالص، هو ده ترند موجود في السوق من زمان، في انه انا مثلا سمسار بروكر فريلانسر وانت عندك شركه، فانا عندي بيعه هدخلها عليك. ده از اولد تايم الحكايه دي. احنا بس حطيناها في ابلكيشن وحطيناها ورصيناها في تول تساعد على ان ده حاجه تبقى اسهل عليك انك تعملها. بس المشكله ان الراجل ده ما يعرفكش. صح. فرحت انا عامل ايه؟ قلت طيب انت دلوقتي ممكن تحصل العمولات بتاعتك اون سبوت، ما تستناش ان انا احصل من المطور في خلال شهرين 3، انت في خلال 7 ايام ممكن تيجي تاخد مني العمولة بتاعتك، بس هتاخدها اقل شوية. اوبشن عايز منه ايه؟ عايز بس منه ان انا اقول للناس يا جماعة احنا شركة تراست وورثي، فلو انت بدل ما يعني لو انت هتفضل حاطط ايدك على قلبك، لا ما تحطش ايدك على قلبك، تعالى خد فلوسك بقى الاسبوع الجاي على طول وخلاص. فكان في الاول الناس كتير جدا بتيجي تلجأ للموضوع ده من باب القلق. ليتلي موضوع البيعات الاونلاين احنا لسه عندنا الاوبشن ده لغايه دلوقتي، محدش بيطلبه خالص بجد؟ خالص. ليه؟ اتوفقنا جدا الحمد لله، عملنا سمعه طيبه، الناس قبضت في مواعيدها، ما بنتاخرش على حد، وانس انا بحصل من المطور، يعني ما طلعتش نصبايه ولا حاجه، انا برضو عامل ابلكيشن عشان انصب عليك فيه ليه؟ فاهم؟ فيعني برضو يعني الناس بتبقى يعني برضو ظريفه في المخاوف بتاعتها، في ان هو حاسس انه يعني دي مش نصبايه، طب انا عايز انصب عليك، هعمل ابلكيشن عشان انصب عليك، ما اعرفش، بس انا مش ده. فكان في الاول الناس عشان مش واثقه فيك فبتيجي تطلب اون سبوت كتير قوي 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 قوي، ده كان ضغط حتى مادي علينا، كان تشالنج يعني ان انت تكيب اب مع ان انت كاش فلو طبعا بيتطحن. بس دلوقتي محدش بيطلبه خالص، فانت بتقعد تفكر هو ده بينديكيت ايه؟ ان انت دلوقتي بقى عندك 26,000 يوزر، بليونز بتقفيلات بمليارات، ومحدش الناس شايله فلوسها عندك عادي، لما الناس واثقه ان انت لما هتحصلها هتديها لها. فده بيحط عليك مسؤوليه، ده معناه الناس احترمتك، خد بالك، يعني ده معناه ان الناس احترمتك واحترمت شركتك، احترمت اسمك. وانا كمان يعني لما طلعت اسوق الابلكيشن، طلعت اسوقه بوشي، يعني انا طلعت كده فريل مصوره انه يا جماعه انا بانتروديوس السيرفيس دي للماركت بتاع البروكرز والفريلانسرز. فالناس احترمتك، الناس وثقت فيك، ان الناس تحترمك وتثق فيك، ده حاجه لازم تخليك تتشقلب، لازم تخليك تتشقلب، لانك عايز بقى ايه؟ تستريتش على مقاس المكان اللي هم حطوك فيه. هم الناس دلوقتي عداك ان انت واحد من المين بلايرز اللي في الماركت، من الشركات المحترمه الكبيره اللي ليها اسم في الماركت. فانت ممكن تكون مش قد البيج نيمز اللي موجودين في الماركت حاليا، بس eventually will be ان شاء الله، ربنا يكرمنا. بس الاهم من ده ان انت بقى عندك قاعده كبيره جدا، الاف من الناس محترماك،
لدرجه ان هي مش خايفه على فلوسها معاك ومش عايزه تقبضها في 7 ايام، مستعدين يثقوا فيك ان انت فعلا هتديها لهم بعد 3 4 شهور. فالراجل ده قاعد 3 4 شهور مش قلقان، سايب الفلوس عندك. فده بيغير فيك، بيحسسك ان انت مسؤول اكتر، بيحسسك ان انت عليك بقى دور ان انت ماشي، ربنا كرمك، انت عملت البارت بتاعك بشكل نظيف ومحترم قدر ما انت تقدر تعمل، وربنا كرمك في انه كسبك احترام الناس، ده اهم حاجه. I think انا بحب الشغل انا بحب اللعب، يعني انا بحب العب رياضه. عندي عاده ان انا لازم انام الظهر، لو حصل ايه لازم انام الظهر علشان ما بنامش كويس بالليل، فيوم شغلي قصير يعني فاهم. الشغل بالنسبه لي مش the biggest part of my day، ده العادي بتاعي. لما الموضوع دخل في ان انت بقى بتبيع بمليارات، بتدخل فلوس كتير، بقى لي في ناس كتير مأمناك على فلوسها، مأمناك ان انت الميدل مان. يعني انت دلوقتي بتروح تقول للميدل مان I am a middle man ما بينك وما بين المطور، وانا المسؤول. فالمطور ده لو نصب عليا انا هدفع لك الفلوس دي من جيبي. فانت الشخص ده انت بقيت فاهم متصدر له. ف definitely بشتغل اكتر بكتير جدا جدا من زمان، من قبل يعني ما الارقام تكبر كده، وبقيت حاسس بمسؤوليه اكبر ناحيه اليوزرز بتوع الابلكيشن وناحيه الناس اللي شغاله معايا التيم. يعني I have an amazing team، يعني amazing team. التيم قاعد بره هنا يعني التيم كله قاعد بره هنا. انا فعلا يعني ببقى محتار اوقات ان انا ما ببقاش عارف قوي انا بشتغل ايه في الشركه دي في وجود الناس دي. يعني كل حد قايم بشغله كويس جدا جدا جدا، ماركتينج، فاينانس، اوبريشنز، extremely highly motivated team يعني. بس انت برضو بنت لهم الهيكل والبيئه اللي هم يبقوا highly motivated. اتمنى. انا بعتقد ان انت قاصد او مش قاصد، بس بعتقد ان انت قاصد بس مش عايز تاخد الكريدت، بس بنيت كلتشر بتحسس التيم اللي حواليك ان هم عايزين يشتغلوا عشان هم عارفين ان هم متقدرين قوي قوي. بص، بجد مش عايز اقول كلام وخلاص، بس انا عندي اقتناع حقيقي جدا، وانت لو فكرت فيه هتلاقي انه ان هو حاجه طبيعيه. اي دلوقتي لما اقوله ان هو يساوند انه ايه، ان هو كليشيه او ان انا بحاول ابروز حاجه، بس انت لو فكرت في اللي انا بقوله لك ده بس يعني بعمق سنه هتلاقيه حقيقي جدا. اللي هو ايه؟ هو فعليا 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 انا عندي اقتناع تام انه هي دي مش شركتي لوحدي. بس انت ممكن تاخد الكلام ده وتقول ايه، انت دلوقتي يوسف انت عندك شركه وفيها ناس، اوكي، بصراحه ربنا تبقى بالنسبه لي اهبل لما تيجي تقول انه دي شركتي. هي ما هي على الورق شركتك، ما فيش حد في اسم عقد التاسيس وفي السجل التجاري غيرك، ما يجراش حاجه. بس تعال نجرب كل التيم ده نشيله، الناس دي كلها اتفقت بكره الصبح انها هتمشي، فين الشركه؟ مفيش. فين الطبق اللي انت بتاكل منه؟ مفيش. طب اذا كان هو دلوقتي ده بالعكس، هم they weigh اكتر بكتير جدا من الويت بتاعي. يعني لو مت بكره الصبح الشركه دي ممكن تكمل ب 15 طريقه بجد. بس لو كلهم مشوا بكره الصبح هم في الشركه مش حاجه، لا انا اكلت ولا هم كلوا. فاهم قصدي؟ فإت از really our company. هي بس مش معنى ان انا في بوزيشن اعلى شويه علشان بادرت واحتملت سكه اطول شويه فانا ممكن اكون بقبض اكتر منه.
يعني اللي بستنفعه من هذه الشركه فعليا اكتر من اللي كل فرد فيهم هيستنفعه اكيد. ده المشوار بس، يعني هو ده تمن المشوار. انا بس مشيت المشوار يا جماعه لحد هنا، فبالتالي انا باخد هنا اكتر ما انت بتاخد هنا، لان انت جيت هنا في المرحله دي. بس هي دي الحكايه. لكن هو ده دلوقتي قايم على مين؟ قايم عليا وقايم عليك وقايم عليك وعليك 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 وعليك. فهو تستغرب لو انت شايف واحد صاحب شركه بالنسبه له الناس دي ولا حاجه. هو انا صاحب الشركه، اتس ماي واي او ذا هاي واي، انا ده فلوسي، ده حاجتي، ده انجازي، ده كذا ده كذا. هو ده بس مش حقيقي، لان انا لو شلت الناس دي من بكره الصبح ما فيش مكان. فانا دايما لما بقول كده وبقول انه الراجل ده شغال معايا، الراجل ده از ماي بارتنر، الناس دي معايا سيستم، حتى الشركه فروم داي 1 في بايت محطوط انه كل مليون جنيه لازم يكون ليه علاقه مباشره بكل واحد موجود في الشركه. بجد؟ يعني في عندنا بول كده اوف فلوس بتتوزع على كل بني ادم بيشتغل في الشركه على كل مليون جنيه كوميشن. اوكي، مش كبيره بس بتعد، لما المواضيع تقلب بقى بليونز بتعد كويس، بحيث ان هو يبقى دخله من هذا الشركه، يعني مرتبه ده شيء، ودخله بقى اللي هو مرتبه زائد الكوميشنز بتاعته مرضيه جدا بالنسبه له. يبقى حاسس انه هو مبسوط ان الشركه دي بتبيع. الشركه دي كل مليون جنيه بتبيعها هو عارف ان المليون جنيه ده بيعد له هو كمان حاجه، زي ما انا بفكر بالظبط. الكرم ده جاي منين؟ عشان ده هو مش كرم. عشان لا بس ده يعني ده كرم، صدقني مش كرم. ده كرم للتيم اللي جوه الشركه، وكرم للبروكر والسمسار اللي بيشتغل من خلال بايت عشان بيقبض كوميشن كريمه جدا. انا مقتنع جدا ان السبب من اسباب نجاح بايت بعد توفيق ربنا هو انسانيتها وكرم بايت للتيم اللي شغال جواها، وكرم بايت للسمسار اللي بيشتغل من خلالها وبيحصل فلوسه، وكرم في الكوميشنز، عشان ما اعتقدش ان في حد بيفكر وبيحاول يطلع حاجه زي اللي بايت بيطلعها. لا في، بس هو احنا المبادرين بالموديل ده في السوق، يعني احنا اول ناس، ما فيش حد قبلينا طلع بالموديل ده، احنا اول ناس ديفينتلي. بعد كده في شركات كبيره دلوقتي، في منافسه، يعني طبيعي الموضوع بقى دلوقتي جذاب اكتر وفي كده. صدق او لا تصدق انه في بعد انساني، ما اقدرش اقول ان انا ما فكرتش في الارباح. في الاخر اتس ان اكسل شيت انا ببص عليها، وبرضو عايز اكسب كويس لبيتي ومستقبلي وكله، يعني مفيش شك في حاجه زي كده. انا ما مشيش معايا الموديل بتاع ان انا اعين ناس، يعني ما عرفتش اسكيل فيه. في ناس خدته وجريت بقى وكبرت جامد جدا، ربنا يباركهم. فانا ستيل انا عايز انافس، عايز اخد شير من الماركت. انا يعني ده انا بادي الشغلانه من ساعه ما كانش حد حابب يقرب لها، فاهم قصدي؟ فانا بحاول اتاكل بقى الموضوع. فعشان كده قلت طب خلاص، انا دلوقتي هعمل بلاتفورم. هو انا احسن شرح ليه بيوبرايز الشغلانه. اوكي، هو ده اوبر الشغلانه، اوبر شغلانه التسويق العقاري. ومن اول يوم في الماركت انا بتكلم على هذا الابليكيشن ان ده يا جماعه ده اوبر شغلانه التسويق العقاري في مصر. ممكن تشرح لي سنه اكتر؟ ايه اوبر؟ انت ما عندكش مدير، انت فريلانسر درايفر، صح؟ مش انت سواق فريلانسر، صح؟ ما انتش متعين في هيئة النقل العام، ما انتش متعين في شركة سيكست بتاعة التأجير العربيات. انت بتجيب عربية، بتستلف عربية، بتخلي خالك يسلفك فلوس عشان تشتري عربية، وتنزل تمشي بالعربية وتشوف رزقك فين، صح؟ هي نفس الحكاية هنطبقها هنا. ونظير ده انت ما بتقبضش مرتب، انت في الشارع فانت ورزقك، واوبر بتاخد منك حتة على كل رايد وبتديك الباقي. مظبوط؟ احنا هنعمل كده. طيب لو انت شغال بقى الصبح في هيئة النقل العام من الساعة 9 الصبح لحد الساعة 3 بعد الظهر، شغال في هيئة النقل العام، بتاخد الأتوبيس وبتروح هنا بتيجي هنا، أو شغال في أي حتة،
او شغال في شركه تاجير عربيات، او شغال سواق عند حد في شركته من الساعه 9 لغايه الساعه 3، في اي حاجه اخلاقيه، اي حاجه عمليه تمنعك انك من الساعه 4 تشتغل اوبر؟ خالص، انت حر، انت خلاص انت اديت الراجل ده حقه في التايم فري في الوقت بتاعه، انت اديت الراجل ده حقه في التارجت اللي هو حطه لك، انت اديت الراجل ده حقه. بعد الظهر عايز تسوق اوبر انت حر، نفس المبدأ هو هنا. دول كلهم از ماي تارجت ماركت، بس انا اكشلي كل التارجت ماركت، كل الناس، كل الناس اللي عايزه تشتغل في مجال التسويق العقاري، وتشيز مجال كويس، والعقارات بتساهم بجزء كبير جدا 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 في الاقتصاد المصري، في ال في ال في ال في الايكونومي كلها. عقارات قد كده، وهي المفروض تبقى قد النص، لا هي قد دبل. ف وهو السوق اللي شغال، والناس كلها عارفه ان هو ده السوق اللي شغال كويس، والناس في عليه حركه وكذا وكذا. you can be a freelancer، بس ادي شركتك حقها. ده اللي انا عملته عندي. ما هو في الوقت اللي احنا بننقل فيه، فانا عندي 15 سيلز موجودين شغالين عندي جوه الشركه، الناس دي بتقبض اوكي. وبعدين I introduced Byte في نفس الوقت. طب تعدلها ازاي؟ ده الراجل ده انت بتقول له هتاخد قد كده في الكوميشن، بس انا عملت برودكت تاني لاي فريلانسر ممكن يجي ياخد 4 أضعاف اللي انت بتاخده. فانا جمعت الناس اللي عندي في السيلز دول، قلت لهم ايه يا جماعه، وانس ان انت جبت لي التارجت، هات التارجت اللي احنا متفقين عليه، وبعد كده البيعات الزياده هدخلها لك كانك فريلانسر وانت شغال عندي وتقبض مرتب. فده اللي انا عملته مع نفسي. يعني اللي انا مش هفكر لك، احسن ما افكر لنفسي. انا السيستم بتاع شركتي حتى لغايه النهارده عندي تيم ان هاوس موجود النهارده، ده السيستم بتاعهم. عايز تراجع الكلام ده معاهم تشرفني، روح راجع الكلام ده معاهم. انه حضرتك انا عندي توقع كصاحب شركه ان تيم الان هاوس ده انا هصرف عليه كذا ليد كامبينز، هصرف عليه كذا مرتبات، عايزه يبيع بكذا كذا كذا كذا، هدي التارجتس اللي احطها له على المليون. لو جت التارجتس دي انا كده كسبت، تمام. مفيش داعي بقى انه ابقى كسبت واروح قايل ايه، لا عايز اكسب تاني، عايز اكسب اكتر تاني، عايز اكسب اكتر تاني. مع ده على حساب مين؟ ده على حسابه هو. ما هي كسبت معايا خلاص اول ما جاب التارجت، طب ما تخليه هو يكسب كمان. يعني هو كمان خليه يكسب ازيد شويه، هيحبك وهينبسط بيك. اولا هيجيب لك التارجت اسرع قوي لانه عايز يجيبه لك وعايز ياخد اكتر لما يتحول لشكل تاني. ما ده بين موجود في الماركت، وانا برضو في نفس الوقت هلبس طاقيه تانية بتقول ان انا بزنس مان واوبورتيونيتست، فانا هشوف الاوبورتيونيتي فين وهروح اصطادها. في بين في الماركت بيقول الناس دي فيري اندر بيد، طب انا عايزهم فيري ويل بيد. في بين في الماركت بيقول الناس دي بتتاخر في القبض، طب انا هديهم العموله بعد اسبوع. في بين بيقول يعني، فاهم قصدي؟ شغلي ده شغلي، ده الكرم اللي انا بكلم عليه. مش كرم، انا بالنسبه لي ده كومن سنس يعني. بس بالنسبه لباقي الناس اللي في الماركت مش كومن سنس. بالنسبه لباقي الناس اللي في الماركت انت هتشتغل وهيطلع عينك وهاكل حقك. لا ما تقدر. بص يعني مش عايز اتهم حد ان هو انه لا، يعني ده كده انا الوحيد اللي عادل وكلهم اكلتيه. بس في نفس الوقت لو انت دلوقتي عايز تشتغل في مجال تسويق العقارات، انت لازم تبقى عارف ان اجرك مش هيبقى مكتمل غير لو انت اشتغلت مع الناس الصح. عشان لو انت اشتغلت مع الناس الغلط هم هيدوسوا عليك لحد لما، وهيعصروك لحد لما يطلعوا اللي هم عايزينه. انا عامه بكره الطريقه دي، انا بكرهها. انه يعني ما فيش حد عن يعني في الشركه عندنا جوه الناس التيم اللي عندنا، مفيش حاجه اسمها ان انت بس تعوز اجازه وحد يقول لك لا. اساله، هم الناس قالوا هنا. مفيش ده، مفيش حاجه اسمها كده، ولا اول 6 شهور ولا اخر 6 شهور ولا بروبيشن ولا مفيش الكلام ده، مفيش ده. مفيش حاجه اسمها ان انت لو ما قمتش بدورك تمشي. ايه رايك بقى؟ لازم تشوف انت ما قمتش بدورك ليه، طب هتفت في دور تاني
يعني ما اكثر الناس اللي اتجت على شغلانه ودلوقتي ليها شغلانه تانية خالص. اوكي، لانه يا جماعه الدنيا مش كده. believe it or not انا I want to prove with this company انه يا اخوانا بس نهبط بس شويه. احنا ممكن ما نبقاش ماني كريزد، وممكن ما نبقاش يعني الناس اصحاب الشركات ممكن ما نبقاش ماني كريزد، ممكن ما نبقاش بندوس على الخلق، ممكن ما يبقاش عندنا بوليسيز ناشفه جدا، وممكن عادي ندخل العلاقات في الشغل عادي، وممكن نشيل خواطر بعض عادي، وممكن نكسب اقل شويه عادي، وستيل الشركه تكبر وتسكيل. هو ده اللي انا عايشه دلوقتي. يعني ده واحده من الحاجات اللي انا عايش ابروفت انه يا جماعه اهي الشركه دي كبيره وبتسكيل ونضيفه. هي نظيفه وكريمه وعندها هي عندنا مبادئ تانية. عارف انت لما اي حد يطلب اجازه في اي وقت وياخدها وعادي هتاخد منه شغل احسن عادي، صدقني. يعني مش لازم عارف لو عندك اتش ار شغله ان هو يزغزغ الناس ويخليها سعيده جدا، هتاخد شغل احسن، انت كمان هتبقى مبسوط وتبقى نوعا ما يعني برضو عندك شويه طمانينه ان انت مش اول ما بتلف كده الناس دي كلها بتنام، او اول ما بتلف كده الناس دي كلها بتشتمك. صح، فاهم؟ ما كل دي حاجات ليها تمن. ده مش هو الكونسبت اللي موجود في عالم المال يا يوسف. الكونسبت اللي موجود في عالم الشركات انه لا الريجيديتي، انه دي مش حسبة كان في يعني كان في شخص very well known businessman وراجل تقيلة قوي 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 وراجل محترم جدا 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 فوق الوصف، قد ايه جميل وقد ايه حلو. يعني اول ريد فلاج علاقتي بيه قعدت سنة. اول ريد فلاج ظهر بكلمة بسيطة جدا قالها في وسط الكلام. حسبة الفلوس، هو بيقول هو راجل محترم جدا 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 وجميل جدا، بس بيقول لي ايه؟ حسبة الفلوس مختلفة خالص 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 عن حسبة الجامع والكنيسة. اوكي، هو راجل مسلم وانا راجل مسيحي، فيعني هو بس بيحاول يقول لي انه لا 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 الفلوس ليها حسابات تانية خالص غير حسبة الجامع والكنيسة خالص خالص. وعلى فكرة 99% of the people عندهم هذا الفكر ان حسبة الفلوس مختلفة خالص خالص عن how you calculate. يعني انت طريقة ان انت بتحسب الامور وبتشوف الامور ازاي وقيمتها بتاخد قرارات شكلها عامل ازاي في الجامع وفي الكنيسة شيء، وفي الفلوس شيء تاني. ولما هتيجي ناحية الفلوس الموضوع هيختلف على طول. ريد فلاج، مع اني بموت فيه بحبه جدا، بس هنا ابتدينا لا ده مش اللي انا عايش اثبته في الشركة دي. اللي انا عايش اثبته في الشركة دي انه لا حسبة الفلوس ممكن تيجي عادي جدا تحت حسبة الكنيسة، تحت حسبة الجامع، تحت اي حسبة تقدر تقول انها out of this world. حسبة ربانية لا ريب فيها. فاهم قصدي؟ والطريقة دي تنجح وعادي. فاهم قصدي؟ كالتشر الشركة شكله عامل ازاي؟ كالتشر الشركة في التعامل مع العملاء مثلا انت بقول لك انت لو دخلت على الابلكيشن بتاعنا هتلاقي تو كالكوليترز. كالكوليتر في العادي اللي بيحسب العموله 80% من عموله المطور لو انت هتستنى دوره التحصيل بتاعتها العاديه، وكالكوليتر تاني بلون مختلف اون سبوت لو انت هتاخدها بعد ايه؟ بعد 7 ايام. اولموست هنا 80% من عموله المطور، اولموست هنا 60% من عموله المطور. فرق 20. فرق 20%. هتاخدهم دلوقتي بدل بعد 4-5 شهور. بس الناس تعمل ايه بقى؟ بعض اليوزرز يجي يعمل لي انا عندي قسط ممكن تقبضني بدري. هو لا عاوزها اون سبوت ولا عاوز يستنى. صح.
طب انا دلوقتي والدي في المستشفى وانا ليه عندك 200,000 جنيه، طب ده هتقول له ايه؟ انت عندك تو ويز هنا، يا اما تقول لا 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 يا جماعه ده معلش ده سيستم شركه انا ما فيش الكلام ده، يا اما هديها لك اون سبوت دلوقتي حالا، يا اما بعد 5 شهور. احنا بقى مش كده خالص، صدقني اسالهم. ما هو انت عندك الكي بيرسونز اهم، اوقات فعلا نبقى يضغط علينا يعني نضغط على نفسنا في الكاش فلو علشان احنا عايزين هنفك حد. ليه؟ ل 500 سبب يا عم، بلاش 500 سبب. لسبب اولا انه الدنيا مش مستاهله ان انت يعني ان انت تبقى في موقف somehow powerful وفي ايدك انك تحل وتربط فيه وما تحلش. يعني لابد ان المواضيع تتاخد بشكل ابسط من كده، وده هيفيدك. الشخص ده انت لما تعمل معاه كده هو بيتبني بينك وما بينه لويالتي، هو خلاص مش عايز يقفل في حته تانية حتى لو حد عرض عليه اكتر. بقى في منافسه، وعلى فكره بقى في منافسين بيدوا اكتر مننا، بس ستيل. طب انا ازاي النهارده دلوقتي عامل 3x السنه اللي فاتت ماشي فيه انه انا ببيع قد اللي بعته السنه اللي فاتت 3 مرات، رغم ان في منافسين وشرسين جدا وكبار جدا دخلوا معايا في السوق وبيعرضوا على كوميشنز اوقات تبقى اعلى مني واوقات تبقى شبهي وكذا وكذا، لانه التعامل فيه some sort of compassion. مفيش حاجه اسمها ما تدخلش العواطف في الشغل يا جماعه. يعني ليه يعني ما دخلش العواطف في الشغل ليه بجد؟ يعني ماشي انا هصدقك، قول لي انت، جاوبني انت على السؤال ده. ما دخلش العواطف في الشغل ليه؟ عشان دخول العواطف هيخليك تاخد قرارات مش اصح للبيزنس. اللي هي ايه يعني؟ اللي هي ان انا ممكن بدل لما اديك فلوسك دلوقتي عشان انت باباك في المستشفى، انا لو اديتك فلوسك دلوقتي انا هتزنق ومش هعرف اطلع مرتباتي، وانت عارف كويس قوي ان المفروض ان انت تستلم فلوسك كمان 7 ايام وتاخدها ب 20% اقل، يا هسلمها لك كمان 5 شهور. لا خد بالك، انت دلوقتي حكيت كيس اسمها تعالى ما ندخلش السذاجه في الشغل. ها صح؟ لان في فرق ما بين انك تدخل العواطف في الشغل وبين انك تدخل السذاجه في الشغل. لو انا النهارده في يوم 30 في الشهر ومحتاج اطلع 1,000,000 جنيه مرتبات، وفي واحد بيتحايل عليا ياخدهم بدري بس مش انقص، وده وساعتها انا مش هبقى عارف اقبض الناس ازاي، فدي سذاجه. فتعالى ما ندخلش السذاجه في الشغل. لكن ده العواطف بقى، العاطفه، الايموشن، الكومباشن، مع انه في شخص انت معاك، لا انت عندك مرتبات بس انت معاك 1,100,000 فطلع معاه، ففي 1,000,000 وفي 100، وال100 دي موجوده هتتركن في البنك. تركنها في البنك علشان السيستم ولا تفك بيها الراجل ده؟ هنا دي العواطف. هو اللي هيحكم في الحكايه دي العاطفه، خد بالك، مش ان ده حقه ولا سيستمه ولا ميعاده، عاطفتك بس. ممكن اقول لك اكتر حاجه؟ ثواني بس، فوائدها ايه الحكايه؟ ايه الحكايه دي؟ فوائدها ايه؟ ان الراجل ده اتفك، ان انت كرمته، ان هو بقى لويال ليك، بقى حس ان انت راجل شيك، صح؟ ان انتوا شركه شيك، ان انتوا شركه هيلبفل، ان انت شركه ما شيقتوش الفريلانسر ده او اليوزر ده، مش شويه الفلوس. ما بس مش انت بتقول له انت يا ابني مش بالنسبه لي شويه الفلوس بيدخل لي فلوس، انت بالنسبه لي بني ادم، وبني ادم يعني حياتك فيها تفاصيل كتير، زي ان مامتك ممكن تبقى عيانه، زي ان ممكن يبقى عندك قسط، زي ما طب لو معايا اديلك واعمل لك اكسبشن في التاني في التالت في الرابع. اظن اللي اي حد ممكن يعرفه عن بايت هو ان لو انت اشتغلت مع بايت لازم تبقى عارف ان بايت بتشتغل مع ربنا. احنا بنشتغل مع ربنا بنسبه 100%. وي دو.
واول مره احنا نتقابل دي كانت اكتر حاجه ريحتني، ان في اول يوم احنا قابلنا بعض انا حسيت بنوع من انواع مش عايز اقول حتى السكينه، بس حسيت بنوع من انواع اللي هو الارتياح. ما اقدرش اتخيل يوم شغلي، لا ادعي خالص ان انا راجل قديس، فانا اكيد يعني اخطائي بشعه جدا وحاده جدا، يعني للاسف يعني نوعيه شخصيتي فيها البعد اللي هي لما هغلط ممكن اعمل مصيبه. ولكن ما اقدرش يعني ما اقدرش اعيش في ناريتيف ربنا مش فيه. ما اقدرش، خاف. ما اقدرش ان انا احاول امشي شهر، احاول امشي كوارتر، احاول اخطط على فرضيه انه اكن انا بعمل كده لوحدي. اعطل، اخاف جامد واعطل جامد. فلا احنا فعلا شغالين، ده تعبير يعني نوعا ما دقيق، ان احنا شغالين مع ربنا، واحسن شغل في الدنيا تعمله احنا. واقول لك على حاجه يعني، مصلحتي عند رب. انا مش عارف ليه الناس، اوكي بقى انا عندي راي متطرف شويه في الحكايه دي، اللي هو ايه، هو انت المفروض ان انت تشتغل مع ربنا علشان انت يعني عشان ده الصح، فاهم؟ مش عشان انت مستني ريورد، يبقى انت كده اكنك ايه، دوافعك معوجه، انت فاهم؟ لا لا مش صح يعني، مش لانه ده ايمان ان انا متاكد انه ربنا اللي انا مش شايفه لما هعمل كذا هيعمل كذا. يعني لو انا النهارده بقول انا عارف كويس انه انا لو هشتغل بالطريقه دي، لو هطلع من فلوسي الكميه دي، فانا هطلعها وانا مش خايف خالص وكتير، عشان انا عارف ان ربنا هيباركني، فاهم قصدي؟ فانت تقول لي طب ما دي دوافعك معوجه، انت المفروض تدفع. صح. وانت يبقى انت المفروض ان انت كده غلطان. لا، انت مش المفروض تطلع عشان انت عارف ان ربنا هيرجع لك زياده، انت المفروض تطلع عشان انت عايز تطلع. تودي فين الفاكت بتاع انه ما هو هيباركني؟ ما هو اصل انت تضحك على نفسك في التفكير ما بينك وما بين نفسك، ولا هتضحك عليه؟ ما هو انت اصلك عارف كويس ايه ده الشيطان بيضحك عليك، بيقول لك ان انت مش المفروض يبقى عندك هذا النوع من انواع الحب لربنا، ان انت متاكد وعارف ان يا رب انا مزنوق في ال100,000 جنيه دي، بس والله العظيم اطلعها لك عشان انا عارف ان انت هتكرمني عشان اثق فيك. الاخبث من كده يا يوسف انه اكنه شيطانك بيحاول ان هو يسوحك في دوافعك. يسوحك في دوافعك ازاي؟ ان هو يقول لك يوسف دوافعك وحشه قوي قوي ناحيه الموضوع ده. طب ما تيجي نشوف اخر التفكير ده هيودينا فين. ماشي، دوافعي وحشه. هو انت المفروض لو انت متاكد 1,000,000% ان دوافعك وحشه تعمل حاجه ولا ما تعملهاش؟ يبقى احنا يبقى مين اللي كسب في الاخر؟ يعني انا لو الله ينور عليك، يعني انا دلوقتي لو انا قاعد افكر كده، لا بس هو انا مش المفروض ان انا اكون بدي علشان انا عارف ان ربنا هيبارك لي، انا المفروض اكون بدي وخلاص. صح. فاستنى بقى ما اديش لغايه ما ايه، مظبوط دوافعي. طب ما الفلوس ما راحتش لاهل الله في الاخر، مفيش حد استفاد، مفيش حاجه حقيقيه حصلت، فاهم قصدي؟ فهو المشكله في الحكايه دي ان انت اصلا لا تعرف تحكم فيها. انت ما بتعرفش تحكم فيها، انت مش مهيأ انك تعرف اصلا تحكم في دوافعك. you don't know. انا فعلا ما اقدرش اقول لك ان انا دوافعي كل ناحيه بايت انها كلها انسانيه، عايز اعمل شركه ملائكيه في الارض، عايز اكسب يا عم، عندي عربيه مرسيدس عليها اقساط، عندي بيت عايز اشتريه، عندي شاليه عليه اقساط، عايز اصرف على مراتي كويس، عايز البس كويس. ما دي دوافع كلها. وفي نفس الوقت لا، جوايا دوافع ان انا عايز اكرم الراجل ده، وعايز اكرم الراجل ده، وعايز اكرم الراجل ده، داخلين في بعض. طب احكم لي بقى، ان هات لي بقى بدافع المجرد دي، عارف المجرد اللي متقلع من اي دافع اخر، اوكي، انه ده كده. بس في حاجات كده يعني، في اوقات بتبقى كده، بتبقى واضحه بس مش على طول. فانت
ما تهلكش نفسك بس كتير في فلسفه كتير. يا ترى انا دوافعي ايه؟ حلو انك تمتحن نفسك على طول، بس ما تعطلش. فانا بقول لك اهو، انا ما بحاولش قوي افكر واحسم الامر يا ترى انا دوافعي ان انا عشان ربنا يبارك لي، ولا علشان انا فعلا عايز اساعد وخلاص. اوقات ببقى عايز اساعد وخلاص، واوقات ببقى مطمن قوي لاني عارف ان ربنا هيبارك لي، وعشت وجربت وباصم بالعشره انه لازم ربنا يعني هدينه. فاهم؟ ده انت لو وقفت جنب ابوك في وقت زنقه واستجدعت معاه مثلا في 20,000 30,000 جنيه، شوف هو هيعمل معاك ايه. ابوك انت الراجل اللي هو العادي الطبيعي، تخيل بقى ربنا يعمل معاك ايه. فلا، انك تشتغل مع ربنا ده اكتر حاجه. بلس كمان ان انت ده اكتر حاجه ده اكتر سلوت في يومك. انت بتشتغل قد ايه انت في اليوم؟ 10 ساعات 12 ساعه. هتطلع ربنا من الصوره اللي هي نص يومك. امال هتشوفه امتى؟ وانت نايم في رمضان وفي الكريسماس. فاهم قصدي؟ ما صحيح، ما انت هتشوفه امتى؟ ما انت محتاج تشوفه on the daily life علشان يبقى فيه هذا النوع من العلاقه، هذه الطمأنينه انه لا انا مسنود، انا مش في الهوا. فاهم قصدي؟ فلا، يس وي دو ذس، وده اللي بنحاول نطبقه مع اليوزرز، وده اللي انا بحاول اطبقه جوه الشركه. لانك لما تيجي تبص على الامور على حقيقتها، لا الشركه دي مش شركتي لوحدي، الشركه دي شركتي وشركه عاطف وشركه نادر وشركه نادين وشركه سما وشركه سيفو وشركه كل بقى الليله اللي موجوده عندنا دي، كل حد بيعمل حاجه. الشخص ده لو 3 4 منهم مشيوا فجاه، في حاجه عطلت، المكنه مش هتشتغل. تبقى بتاعتي؟ لا، هي بتاعتنا كلنا. واليوزر اللي انا النهارده ممكن دلوقتي اروح ابقى كل تفكيري ناحيته مش عايز اكسبه، عايز اكسب من وراه، هيجي له وقت ومش هيحس ان انا بعمل معاه كده. هيجي له وقت ويحس ان انا بعمل معاه كده. لكن عارف اليوزر ده لو انا عرفت فعلا بقى، وانت بس محتاج تكون بتعمل الحقيقه، حقيقه وضعك، يعني ما لا تبدي غير ما تخفي، بس انه انا بجد يا يوزر بعمل معاك اللي, اللي انا عايزك تكسب. ممكن حد يعرض عليك اكتر مني، بس عارف انا الفرق بيني وبين اي حد تاني ايه؟ ان انا بجد عايزك تكسب بحقه حقيقي. ولو انا مش عارف اكسبك قد الفلان التاني ده، انا متاسف جدا، معلش صدقني، ده اخر الاسترتش بتاعي، لاني بالصدق عايز اكسبك. لان طول ما انت كسبان يا عمي انا هكسب. مفيش سيناريو ان انت كسبان لوحدك، ومفيش سيناريو انا ينفع اكسب فيه لو انت ما كسبتش. وهكذا على يعني على يوزرز الابلكيشن، وعلى الناس اللي شغاله معاك جوه الشركه. اي بقى هاتش تاني انه الحوكمه يا عم ماشي، ما يجراش حاجه، لازم طبعا يكون في حوكمه، بس صدقني اهو احنا شركه فيها ديبارتمنتس وفيها موظفين وفيها ناس وفيها، وصدقني امام الله الناس دي كلها حوكمه روح. ما عندناش يعني ما فيش اي جلاد يعني مفيش حد واقف يقول ويخصم ومش عارف ايه. تعالى نعمل سيرفينز، تعالى بكره شرفني بكره في الشركه، وعدي على ال30 واحد اللي شغالين معايا، اقول لهم ايه رايكم يا جماعه في الراجل ده؟ ما هظنش ان حد هيقول لك ضعيف قوي، شخصيته ضعيفه قوي الراجل ده، ما يعني مش هو ده اللي هيطلعوا بيه من الموقف، صح؟ عدى خلاص الوقت اللي انا عملت خصم وشيلته. اللي ثبت في دماغه ان الراجل ده ضعيف الشخصيه، انا اقدر ده انا ممكن ادوس عليه، ده انا ممكن. مفيش اللي بيحصل خالص على فكره. لو حد بيسمعنا دلوقتي يقدر يشتغل مع بايت ازاي؟ لو حد بيسمعنا دلوقتي يقدر ينزل الابلكيشن. It's a very very easy tool to use، يعني أداة سهلة فيها زراير واضحة بتوجهه ان انت تقدر هنا تدور على احتياجات عميلك، هنا تقدر تحسب الكوميشنز بتاعتك، هنا تقدر تتواصل مع سيلز المطور.
فانت محتاج يعني لو انت معاك 5000 جنيه تقدر تصرف في 5000 جنيه تقدر تشتغل على بايت وتعمل منهم فلوس كويسه جدا. هتاخد ال 5000 جنيه دول وهتطلع منهم 2000 جنيه لاهل الله زي ما اتفقنا اول حاجه، وهتاخد ال 3000 جنيه التانيين وتعمل بيهم ليد كامبين على فيسبوك. ماشي؟ تصور نفسك ريل كده حلو، تمسك مشروع من على بايت تذاكره، ولو مش عارف تذاكره ازاي ممكن تتواصل مع التيم بتاع السبورت تقول لهم يا جماعه طب انا محتاج معلومات اكتر عن البرودكت ده. هيقول لك طب خش على الشانل دي، عندنا واتساب شانل تeducate الناس عن البرودكتس، عن انه المطور ده بيعمل المشروع الفلاني والمشروع الفلاني والمشروع الفلاني. امسك مشروع، احفظه، افهمه، واعمل ريل كده واطلع اتكلم عن هذا المشروع، واعمل اعلان ممول على الفيسبوك ب 3000 جنيه. حلوين؟ هيجيب لك ليدز. ماشي؟ ولما تيجي يجيب لك الليدز دي انت هتعرض عليه المشروع اللي انت عرضته عليه. برضو ارجع لتيم السبورت بتاعنا اقول له انا بعمل كذا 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 وانا لسه فريش محتاجين مساعده. تيم الاوبريشن عندنا انا يعني مستحيل اصدق ان في ناس هيلبفل اكتر من تيم الاوبريشنز بتاعنا. القبعه لعاطف سمير ويعني انا مستحيل اصدق ان في بني ادم تاني عايش على الارض هيلبفل اكتر من عاطف سمير في شغله. مستحيل مستحيل. ده الهيد اوف اوبريشنز عندنا. فهتكلمه هو ورامز والتيم بتاع السبورت. لو احتجت اي حاجه اشتغل الليدز بتاعتك دي وحاول تبيع لها من المنتجات اللي موجوده. بيع العقار ده مثلا، بس لما تيجي تعمل الليد كامبين دي نقي مشروع يتراوح سعره من 3 يعني يكون عنده رينج اسعار من 3 ل 5 مليون جنيه. ما تضربش جامد لانك معكش بادجت ال 3000 جنيه اللي هتعمل بيهم الاعلان الممول ده. مش هيجي لك غالبا عليها العميل اللي بيشتري ب 20 مليون جنيه. فلا، نقي مشروع يكون فيه الوحدات من 2 ل 4 من 3 ل 5 مليون جنيه. اعمل عليه كامبين اعلان ممول على الفيسبوك. ارجع للسبورت تيم وقول لهم انا بعمل كذا كذا كذا. يقول لك ربنا يوفقك. اول ما يجي لك عميل احنا وي كان سبورت يو. حلوين؟ هيجي لك العميل تواصل مع السيلز اللي على المشروع اللي على ثرو الابلكيشن وقول له انا من ابلكيشن بايت وعاوز اقفل معايا عميل عايزين نعمل ميتنج. هتاخد العميل تروح بيه للسيلز. السيلز هيكمل الشغلانه يشرح المشروع بتاعه وان شاء الله تتوفق وتقفل البيعه. واعمل ريزرفيشن فورم كده واكتب فيها ايه بايت لانتاج التطبيقات او شركه اهيا او يعني على حسب بقى ايه الورق القانوني اللي هتستخدمه في البيعه دي. بس حصل من المطور ونديك فلوسك 80% من عمولة المطور. ولو انا عايز اشتغل مع بايت جوه الشركة نفسها يعني هتحتاج بس ان انت تجيلنا في الوقت المناسب اللي احنا بندور فيه على حد. يعني نكون احنا محتاجين كانديديتس وتبقى بتشتغل مع ربنا. كشخص هتبقى محتاج حاجات كتيرة لانك هتبقى محتاج ان انت تبقى نوعية شخص معين. لانه لو انت لوع مش هتشتغل، لو انت مش سالك مش هتشتغل، لو انت لسانك طويل مش هتشتغل، لو انت طماع حسيت ان انت ده انت لو طموح زيادة مش هتشتغل. بكلمك بجد. يعني لو مهووس بطموحك وطموحك ملوش حدود وفاق كل الحدود مش هتشتغل. مش هتشتغل. ولو انت مش هيلبفل مش هتشتغل. دي الحاجات اللي غالبا حتى لو جيت تشتغل عندنا كمؤسسة بيبقى سهل عليا امشيك لو انت مش جوه الناريتيف اللي احنا عايشين فيه، القصة بتاعت الشركة دي اللي احنا عايشين فيها. احنا شركة بتحاول تثبت انه احنا نقدر نبقى بني ادمين ونقدر نبقى ناس بتوع ربنا ونقدر نبقى ناس كويسة وكرمة وناس مش كلاب فلوس من الاخر، وناس بتحب ان هي تنجح اللي حواليها and yet نبقى شركة قد كده. ده اللي احنا بنحاول نثبته وهنثبته ان شاء الله باي تايم. بكرة نقعد مع بعض انا وانت في بودكاست تاني نديني لغاية 27 وهتلاقينا شركة قد كده. لو ربنا ادانا عمر وباركنا هتلاقينا شركة قد كده with the same concepts ان شاء الله.
ان شاء الله. لو كل الحلقات والكونتنت اللي احنا صورناه النهارده وكل المشاريع اللي بايت اشتغلت عليها وكل الناس اللي موجودين في بايت كل ده اتمسح، وانت دلوقتي عندك فرصة ان انت تقول للناس جملة او جملتين يعيشوا بيهم حياتهم، هتقول لهم ايه؟ اظن انه هيبقى فارق معايا اقول حاجتين. تصدق حاجة واحدة، اقول له حاجة واحدة يعيش بيها حياته. خليك جريء جدا في انك تتعامل مع ربنا انه حقيقي وفعلي، مش كائن اعتباري. انا عارف طبعا ان انا لما يعني اقول حاجه زي كده انت ممكن تقول لي يا معقول يا ربنا انا هتعامل مع ربنا انه شخص اعتباري؟ بتعمل كده يعني اللي انت بتقوله ما يهمنيش في اي حاجه، يهمني ان انت بس on your daily basis اتعامل مع ربنا موجود زي ما انت موجود كده، زي ما انا شايفك دلوقتي. انت بالنسبه لي حقيقي ولا كونسبت ولا اعتباري؟ حاجه انا بسمع عنها، حد انا بسمع بس انه موجود مراقبني من بعيد، بقول يوسف انا بحبه قوي بس الموضوع ده مش مؤثر في لا بجد، انه بحقه حقيقي. هخطط ازاي؟ اصل هو ده انت كده خلاص، انت كده يعني حياتك اتقلبت، او على الاقل هتبقى عارف ان حياتك محتاجه دايما تبقى بتتقلب دايما، لان ربنا موجود. فانت بتخطط ازاي؟ وشاهد على الخطه اللي انا هحطها بدوافعها، باللي هكسبه فيها، باللي هخسره فيها، باللي هتعامل مع الناس ازاي. طيب هتكلم ازاي؟ هقول ايه؟ هروح فين؟ خد بالك انا مش بقول ده اوت اوف ان انا بعمل كده 100% من الوقت، ما اقدرش ازعم هذا الزعم الخطير ان انا بعمل كده 100% من الوقت. انا بس بحاول انجح في ان انا اعمل كده طول الوقت، بس بحاول. كتير بفشل بس كتير بنجح. بس لو انت بتقولي ايه اكتر حاجه نفعتك في حياتك، ان بالنسبه لي الموضوع ده موضوع سيريس. ربنا لو موجود وشخص فعلي وليس اعتباري، هيبقى شكل قراراتك عامله ازاي فيما يختص بكل حاجه. تعاملاتك بقى مع الفلوس، مع الاهل، مع اللي هتديه، مع اللي هتكسبه، مع اللي هتقبضه، مع اللي هتشتغله 9 to 5. يعني انت لو انت موظف مش لازم تبقى انتربرينور، انت موظف وربنا موجود معاك في الشغل وحقيقي مش اعتباري، والساعة 5 جت وانت لو قعدت تلت ساعة كمان هتعمل حاجة فعلا مفيدة للشغل، وربنا موجود وحقيقي مش اعتباري، هتعمل ايه؟ هتقعدها. فاهم؟ كل حياتك شكلها يتشقلب لو انت بس بقيت عايش في ضوء ده. ومش هتحتاج صدقني ولا تسمع بقى بودكاست وانا وانت غالبا مش هنحتاج نقول ولا حاجة تاني، لانه صدقني كل الامور بتنضبط في الازمة الكلام ده بيمشي، في الخير الكلام ده بيمشي. تتعامل مع الفلوس الكتير ازاي، تتعامل مع الزنقة ازاي، تتعامل مع طموحاتك الزيادة ازاي، تتعامل مع كل حاجة. لو ربنا is true and real حقيقي مش اعتباري، what should I be thinking and doing؟ بس وابقى انا كده تمام وامسح الباقي عادي. فركش كات حلو قوي. شكرا قوي قوي يا جماعه، يعني ده يعني بامانه كتير. ايه شكرا، تعبناكم كلكم النهارده. تعبتونا بس كتير. كل حاجه تحفه. انا باخد اكل شوط في الدخله زي ما هي كده بس الحمد لله.